عليكم، شلونكم حبايب؟ شو اخباركم؟ وياكم حسين. اليوم عندنا كيف تسوي صورة مصغرة للفيديو، هو هاي اهم شي يعني للمقطع. فيلا خلينا نبدي ندوس على اليوتيوب، نروح نختار هاي الصورة، انه بنروح ناخذ الوسائط، نروح هاي ندوس على الكل، يطلعون هذين الصور، نختار هاي. هسه يعني شلون يصير؟ اذا تريدون تاخذون الخلفية يعني ايه سهلة، تروح على المزيل السحري اللي هي هنا، شوفوه، ندوس عليها توخرت الصورة الخلفية ورا، شوفوا نسويها هيجي هيجي. انه بنروح على الوسائط همه، نروح على الصور، نروح على هذني، ناخذ خلفية بيضة. اذا تريد يعني هذينا هيك الصورة تحطها لي ورا هذا، بس شلون؟ تروح على الثلاث النقاط اللي بالزاوية، تدوس ارسال الى الخلف، شوفوا ارسال الى الخلف صارت هيجي لي ورا. نسويها احنا هيجي، شوفوا هسه شلون نطت جمال يعني للصورة. انه بنروح على الوسائط، همه ندوس هاي، شوفوها بس هاي تصغروها، شوفوها هيجي، تحطوها هنا هيجي، شوفوا. انه هسه شنو؟ نروح على الوسائط همه، ندوس هاي شخص، يعني اكتب جوجل شخص يفكر، ونروح همه ندوس عليها، ندوس المزيل السحري، شوفوا شيخ هيك نحطها، شوفوا، وبعد نضيف النص اذا نريد، باقي الصور بعد، شوفوا هياتن انا اقدر احط صورتي، شوفوا هاي يعني دائما يمكن ما تصير، شوفوا يعني هاي الصور هيجي ما تصير الا لازم تكون واضحة يلا تصير. فذا شوفوا ما صارت وين ندوس المسير السحري، فندوس عليها ونقول استبدال، ونرجع هي نفس الصورة، شوفوا هيجي وين صورتي هاي اللي انا مصممها، الصورة مال القناة، نحطها هنا او عفوها، الصورة مال القناة مو مهمة، او نحطها يعني تعطي جمالية هيك. ندوس هاي ارسال الى الخلف، شوفوا يعني وين نحطها ولا هذا، شوفوا هيجي او ندوس استبدال، شوفوا نروح ناخذ صورة من جوجل بسرعة، نكتب صور، ونروح ندوس شوفوا هيجي، وندوس هاي نحطها نصغر، نحطها هيجي، هيجي، شوفوا الطجة مالية للصورة. ونحط هاي بالأخير ندوس اللون، نحط أي لون تريده للصورة، ندوس هاي الصح، شوفوا هسه شلون صارت الصورة. هسه نبدي نكتب النص، لا لحظة أنا وين رحت؟ نروح اللغاء، ندوس الوسائط، نروح على الكل، نروح لا هسه احنا على النص، نكتب النص، نكتب كيف شرح كيف تسوي. صورة مصغرة للفيديو. شو اعطي جمالية يعني هيجي. هسه هذا الخط تقولون مو حلو، شلون نريد نروح على الخط؟ نختار النظام، اختاروا هيجي هذن الخطوط كلهن، شوفوهن. بس احنا اجمل خط انا انصحكم بيه هذا اللي اسمه بيروت، ندوس عليه. شوفوا شلون الخط يصير حلو. اذا تريدين شوفوا شلون يصير، نروح على خط عريض نسوي هيجي، شوفوا نسوي هيجي يعطي جمالية هيجي، لو هيجي ما يطلع حلو هيجي. شوفوا بس شوية تخلوه، انصحكم على 17، شوفوا شلون يعطي جمالية هيجي. وهاي الصورة نفسها راح اسويها على الهاية، يعني على الفيديو. شوفوا شرح كيف تسوي صورة مصغرة. وهذا نجيبه هيجي، الصورة هاي نجيبها شوية هيجي، شوفوا. وبعدين شنو ندوس على التقاط وإضافة، ندوس التقاط وإضافة كصورة مصغرة. هاي التقاط وإضافة كطبقة، يعني شوفوا تصير هيجي، هاي هيجي، شوفوا هيجي يعني تصير، نقدر نحركها. وهاي بس تدوس على إضافة صورة مصغرة. ولهنا وصلنا هذا الفيديو، bye bye.